Letter jumps. ها؟ إيش هذا؟ What? What? حلو. What يا عيال؟ 27 hearts beat. ما دفعوا كثير بالدعايات ولا دفعوا، بس دفعوا لشراد وهذا وجاب لهم وحقق لهم النجاح. يعني تخيل انه يا فارس بعد اسبوع صار عنده 25 مليون لاعب. السلام عليكم. اليوم جبت مقطع جديد. اليوم جايب لكم map، واليوم معي كما اليوم معي رياز. يا هلا وسهلا. اول مرة يطلع معي في القناة، لا قد طلع معي في Rocket okay، بس هنا في Fortnite المابات اول مرة يطلع معي. عموما اليوم جايب لكم map 40 level خاصة ب 2020، يعني map مخصص ل 2020 عبارة عن 40 level. اتوقع انه سهل على كلام انه مكتوب easy، ان شاء الله easy، ان شاء الله easy. والله ما اظن. Good luck. Let's make new jumps for 2020. Okay، يقول خلينا نسوي نطات جديدة ل 2020. هنا الكود حقه، والكود حقي VSL، اللي ما يبغى يستخدمه، اللي ما يبغى يستخدمه حطوه تحت خطين. وبسم الله خلونا ندخل. Okay يلا يلا. طيب let's start back in 20 2019. Okay خلاص نمشي خلينا نرجع على طول. 2019. Some of the most used level in creative. وش سويت انت؟ شلون طحت؟ العب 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 بتشوف العب. اوه في النص هنا في شيء. والله مشيت على الطرف انا ما درت عنه. انا استغربت قلت شلون حتى ما اخذ ال checkpoint. روح روح. الله ليه رجعتني ورا؟ شكل يا اخي صعب يا اخي. ايش في صديق؟ الزبدة شباب اعتذر، يعني الاضاءة مو بالاضاءة، ال cam فيها شيء ما ادري ايش جاها، بحاول اني اعدل هذا الشيء اللي هو الاضاءة الخفيفة هذه، مع اني مقوي على الاضاءة عندي، ال cam مو واضح مرة، لكن ان شاء الله مقاطع جاية بحسنها. Okay سهلة ذي يا ريان تستهبل. كيف؟ صبر. تاكسي ريان يعني دقيقة انتظرك لين متى يعني؟ قاعد اعرق انا هنا. والله حق انا اكره الابواب، وربي اكره الابواب. والله سهلة ريان. عاد انت ايش كيف؟ مسرع وصلت هناك. والله محاولة واحدة بس، اللي بعدها سيدة هي على شو اسمه على سرعة واحدة. حط هذاك اللي ايوه والله اني قرنته ورب الكعبة. Onion rings اللي هي حلقات البصل، يعني حلقات البصل جابت فينا العيد. حلو. حلقات بصل، حلقات صعبة والله لعبنا بصل يا ابوي. لا لا سهلات. وين اروح الحين؟ خلك مطالع على تحت، لا تطالع فوق. Okay easy هذه. يلا لف، عطها لفه نيون. حلو easy. روح والله تروح اول والله. يلا روح روح يلا. عشان كذا قلت لك روح اول. طيب علمني. لا علمني يا اخي، انتفني ما اذا ما جيت فوقه خلاص انسى. بقي لي اخر واحد. شفت رجعك ورا. هي الثالثة اتوقع تنط عليه نطتين اتوقع. والله ايه ما تنط الاخيرة، ما تنط ظلم الحظ، ما تنط الاخيرة بس كذا. ما تنط. Do you jump or walk on. ما خلينا نقرا. ما بداني انط. اقول لك خلينا نقرا. طيب خلاص وصلت. المقطع بيصير 40 دقيقة فيلم مو والله فيلم. Okay واضح توني بقول واضح انه صعب. علق زيي. Okay قد هوش. ها هوش حلو. يا ساتر في اشياء صعبة. يو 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 يو. الو الو يا ساتر. لا لا شاكر النهاية. والله عليك. اجلد وشه، اجلد اجلد. ايه طيب بموت. تموت. بموت يا كلب. شكرا شكرا حشرني. بس كذا easy. يلا روح. لا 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 يا غبي يا غبي. رجعنا. شوف رجعنا. ما كبيرة. والله صدمة كبيرة. الحين أبشر. اصبر لو سوينا respawn. نكافح، امشي نكافح. easy. لا لا تكفى لا. انت اللي بدأت. عجبت. خير بس. يا رب. تكسرني ليش؟ الله يظل. اوه على سرعة. okay عديتها. اول واحدة عادية، ايوه. شوف اول واحدة نط قبل ما تجي على الحافة، واللي بعدها اذا وصلت هذه الاولى نط على الحافة على الحافة على الحافة. يلا بسم الله. اوه الوضع بنتصقع كثير هنا. انت اللي تصقع. حلو. اوه عرفت. Now it's time for some unique jumps for 2020. okay اللي قبل شوي 2019 كلها، فالحين بنخش على ال jumps حقت 2020. يقول لك all of this is jump I have never seen before. Later jumps. ها؟ What? What? What يا عيال؟ هذا سلم على هذا، على سلم ينط. ايش فيه؟ شاكر. والله شاكر. يا ساتر. قاعد تطالع انت. لا لا دقيقة يا وسخ يا وسخ. لا اصبر. ايوه ايوه وخر. الله الله يا ساتر. بسجد بسجد. والله سجود. شلون اسجد؟ انا بركع. لا ما بركع ذا. بسم الله. اللي بعده. الله اكبر استغفر الله. okay down. ها يا دين الله. Damn what يا الحركة. اوه وصلت الحمد لله. انتظرك؟ ايه وين ال easy في الموضوع؟ صبر كذا. وين easy موجود؟ easy يا رجال. تناقض بدقيقتين. دقيقتين 10 ثواني. شاكر. حلو طحت تحت انا. شو اسمه ذا؟ الفك بيجيك. ما فك ايش؟ فاغز فخ. فك. اوه سريع. ها؟ You have some speed. حلو والله نطيت بعدها. بعدين نموت. بعدين نموت. ضغط اسمع النطة خلاص. ليش النغبية كذا؟ بس easy. شفت كيف؟ تعليماتي. Easy boy. حلو حلو انا دخت. ايه وين هنروح؟ انا سقعت. هلا سقعت في السقف حقك كم مرة، بس كويس انك استخدمت الفخوخ انت. صديق والله صدقت. وش ذا؟ Easy يا رجال. Wall bouncer new. Okay hit the wall then go around the wall. يقول اصقع ال wall بعد ما تصقع bouncer بعدين لف. وفي bouncer وراه. حلو حلو فهمت فهمت فهمت. انا بصدق انا بصدق. حلو اصلا وقفت انا بدون انت نطيت فوقي يا طيب. يلا يلا ايش هذا؟ Momentum might help. Okay momentum الهواء. حلو هذه يبغى لها نطه كاملة. اوه فهمت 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 والله حلوة والله حلوة. نشوف. حلو بس easy. Easy بعد سنتين. حلو بس easy. ايوه اكره الابواب اكره الابواب. حلو انا طحت معك. الله والله بعاني الحين. شفت كيف؟ والله العظيم اني احتراف يدوم 14 يوم. ذا ول كيف؟ ايه شفت كيف اعطيك فكرة بس خلاص. اخيرا اخيرا اخيرا. لا يفوز ذا لا يفوز يخبزك على طول. Easy دوخ والله. Yep بس easy خلاص. Figure out how to do this. How? لا والله close. وصلت. حلو كفو. Up. ايش هذا؟ Go up. ارقى فوق. حلو حلو فهمت فهمت. ايش تبي اسوي؟ حلو easy. ايه شاكر شاكر شاكر. ايش بك؟ وش ذا؟ على طول كذا. okay شكرا لك. ايش هذا؟ ابغى ثلج. ها؟ وين، هنا ولا هنا؟ لا والله هنا. اصبر سهلة ترى، الساعات خلاص. اتوقع نهاية. لا خلاص. هي طيب. فتحت شيء ثاني انا. اوه فتح ثالث بعد. وشو ذا؟ مدري. يا طيب لا تصدمني. حلو الرابع. اوه الازرق الازرق يسار. روح خلاص عاد. فتح المقدمة هنا. اها okay ثاني. okay بايدني. وخر. هلا وخر. okay. لا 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 لا. خذيت ال checkpoint. okay هذه اللي قبل. شوف كيف والله غريب. ها والله يزحلق. حبيبي شلون ادخل؟ انتظرك تجي. easy. يلا الحين عشان تجي. ها ها هذا block يعني. okay اللي قبل شوي قاعد انط في النص، اللي قبل شوي قاعد انط في النص، فمو ما في ال block الاسود هذا اتوقع انه يعطيك. okay حبيبي اخيرا. وين اروح الحين؟ ضيعت انا. شكلها نفس الحركة اني انط في الزاوية انط في الزاوية. حلو حلو. شو مت انا؟ اطلع الفخ. كفو اخيرا وصلت. ها كيف؟ يعني كيف؟ okay حتى ما جبتها. كيف؟ يا رب. الله الحمد لله يا شيخ خلصتها الحمد لله. ها okay ها طيب كيف الحين؟ هذا ولا هذا؟ طيب ملخم انا ملخم. okay GG خلصنا map الحمد لله. اتوقع ان ال rift الاول، ما ادري، اتوقع من ال rift الاول المفروض اني اروح معه، ما ادري هل هو فوز نفس الشيء ولا لا، لكن GG والله GG يعني. انا اسف ريان سحبت عليك، لكن ريان افك انشغل شوي وانشغل عن نهاية ال map سبحان الله يعني. فبس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم، لا ما تنسون زر ال like اذا عجبكم المقطع، واذا عجبكم ال map code ال map في ال description، قناة ريان في ال description، ويعطيكم العافية على كل شيء تقدمونه، اشوفكم على خير، سلام.